المرأة أمرها عظيم في المجتمع. المرأة إذا انصلحت ينصلح المجتمع كله. نحن من الذي أتى بنا؟ أمهاتنا. فالمرأة لا كما يقولون هي نصف المجتمع، لا، هي المجتمع كله في الحقيقة، لأن هي نصف المجتمع وتربي نصف المجتمع الثاني. هي التي تخرج الرجال وتربي الأجيال. فالآن البنت المسلمة الصالحة إذا انصلحت خافت ربها، حفظت القرآن، تعلمت سنة النبي صلى الله عليه وسلم، أصبح همها في الدنيا الدين، أن تكون امرأة صالحة عابدة لله، تترك هذه السفاسف التي يهتم بها البنات، موضات، وكل يوم تظهر موضة من الموضات، أظافر طويلة، تسريحات عجيبة للشعر، النمص وتحديد الحواجب، وأشياء يعني بصورة غريبة يعني، أو تنفخ الشفا أو ما أدري إيش تسوي بوجهها، يعني أشياء. فتترك هذه الأمور السفاسف وتهتم بما يصلحها، يصلح علاقتها بربها جل وعلا. غدا هذه المرأة إذا كانت صالحة تربي أولادها على القرآن والسنة، يصبح الولد من حفاظ القرآن والسنة، وهكذا يكون بيتها بيت عامر بطاعة الله تعالى. هي تطمئن وترتاح في حياتها مع زوجها ومع أولادها. ثم إذا كثر هذا، إذا النساء اتصفن بهذا، خلاص البيوت كلها تكون صالحة. فهذه مسؤولية كبيرة على المرأة، على البنت المسلمة من الآن تهيئ نفسها لأن تكون امرأة صالحة. وهذه أعظم خدمة تقدمها للأمة الإسلامية، للمجتمع، أن تخرج أبناء صالحين، أولادا صالحين.